لن تصدق سهولة تحويل الأموال لسوريا من ألمانيا. إذا ما بتحب التعاملات البنكية المعقدة ولسه بدك تدعم أحبابك بسوريا، فهاد الدليل إلك. خلينا نسهلها سوا. أول شي وقبل كل شي، تأكد إنه عندك حساب سباركاسو شغال ومفعل عليه الخدمات المصرفية عبر الإنترنت. إذا ما عندك، ببساطة زور أقرب فرع إلك. عادة بيكونوا كتير متعاونين حتى لو لغتك الألمانية مو كتير ممتازة. سجل دخولك على حسابك بسباركاسا أونلاين عن طريق التطبيق أو الموقع الإلكتروني. روح على Überweisung يلي معناها تحويل، الاسم الكامل للمستلم، اسم البنك، رقم الآيبان، رقم الحساب، رمز السويفت، ال BIC، سويفت BIC. إذا ما عندك هي المعلومات، تأكد منها مرة تانية من الشخص يلي بدك تبعتله بسوريا. الدقة أهم شيء. دخل المبلغ يلي بدك تبعته. انتبه للرسوم وأسعار الصرف ممكن تزيد، لهيك تأكد قبل ما تأكد التحويل. بخانة Verwendungszweck أو الغرض اكتب دعم عائلي أو هدية. قبل ما تضغط إرسال راجع كل شيء. قد تحتاج رمز TAN أو كود من موبايلك. احتفظ بالإيصال وتذكر موظفين سباركاسا بيقدروا يساعدوك دايما. وهيك بتكون خلصت. شارك الفيديو إذا لقيته مفيد، وبالتوفيق.